طيب بالبقيع وجنة الأطهار والعلم طهر باقر الأنوار. قف بالبقيع وجنة الأطهار والعلم طهر باقر الأنوار. شمس تكفلها الإله وصانها عن ظلمة الأوهام والأوزار. ورث التقى من جده سبط الهدى ذاك الحسين وشعلة الأحرار. بدمائه الإسلام أصبح شامخا فوق الطباق السبع والأستار. بقر العلوم الباقيات كحيدر ملأت دنا علما كضوء نهاري. إن كنت تجهله فتلك معرة هو حافظ الدنيا من الأخطار. لولاهم ساخ الوجود فهل ترى شيئا يقوم بغير وجه الذار.